اليوم الخميس، هاني مرتاح، مستحيل يكون فرق. لا لا، كي يكونوا الجو هادئ هكذا رانا داخلين في فيلم رعب. صباح الخير يا أبطال، جهزت لكم فرض صغير غير 6 صفحات. 6 صفحات؟ أستاذ، راك داير مشروع ختم ماشي فرض. أستاذ، ما أعلنش، ما كانش إشعار مسبق. الإعلان الحقيقي هو المفاجأة، الفروض المفاجأة تبني الشخصية. أستاذ، نقدر نبني شخصيتي الأسبوع الجاي؟ اليوم دركلي مازال مش مشحون. أفكارهما هربت بلا رجعة. سمير، وش كانوا القوانين اللي قريناهم البارح؟ أنا كنت نقرأ التراث الوطني. سمير، الكتابة قليلة بزاف، وين هي الإجابة؟ خليت مساحة للأفكار باش تتنفس أستاذ. مليح، كي تكمل تتنفس، خليه يجاوبني في الورقة. A few moments later. سلموا الأوراق. أستاذ، قدمت أحسن ما عندي. أحسن ما عندك مات فوق السطر الأول. أنا حتى العنوان نسيته، عندي توتر امتحانات. باش نعطيكم فرصة تعوضوا، الأسبوع الجاي نديروا فرض تاني. Non أستاذ، خلينا نعيش. ولكم في الفروض حياة يا أولي العقول.